هادو عائلتي وصحابي، ولكن تبعوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا شنو كاين في قصة اليوم. حبيبه، فين كنتي؟ تعطلتي علينا بزاف اليوم، الدراري بقاو كيسولوا عليك. غير سمحي لي وصافي، كنت مريح مع عائلتي وصحابي، داز الوقت وما حسيتش به. مالك عويناتي؟ كبان ليا وجهك ماشي هو هذاك، بحال هزه الهم لشي حاجة. اه يا كبيده. ما بقيتش قادرة نخبي عليك داكشي اللي في قلبي. كيبقى فيا الحال ملي كنشوفك كتخسر فلوسك وكتعطي لصحابك وعائلتك بزاف، وهما غير كينافقوك وضاحكين عليك. ايوا شوفي يا عويناتي، كيف ما كان الحال راه هذوك خوتي وعائلتي، وهذاك راه صاحبي ديال العشرة. ما فيها باس. بغيت نسافروا ونبدلوا الجو شويه، عييت من الدار. صافي كوني هانيه. واه. غادي نعيط على داك الحمار ديال صاحبي قردوش يسلفني شي 20,000 درهم وندي حبي للمالديف نبدلوا فيها الجو. خويا قردوش العزيز. الو. خويا بنانه، كي داير؟ هانيه خويا، راه خويك بنانه واقف على واحد 20,000 درهم ضروري. سمعني مزيان، حنيه راه ماشي غير صحاب، حنا خوت. ديك 20,000 درهم اللي طلبتي هاني غنصيفطها لك دابا، كوني هانيه يا صاحبي. الله يكبر بك يا العشير، الله يحفظك لينا وصافي. الو خويا حردوش. الو الو خويا السبع، ياك لاباس؟ مالك في هاد نص الليل؟ عتقني يا صاحبي، ولدي راه بين الحياة والموت، الطبيب قال لي خاصو عملية ضرورية ومستعجله. ايه سمعتك، صافي كوني هانيه العشير، والله ما نخليك، دابا غنصيفط لك الفلوس ديال العملية، غير ارتاح وتهلا ليا في وليدك. الو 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 ولد خويا، كي داير وليدي؟ هانيه، توحشناك ولد خويا. اش غادي نقول لك، هاد العام راه الوقت تزيرت والحولي واصل خص 5000 درهم ولد خويا. وراك عارف عمك ما عندوش. اعمي كوني هاني عمي العزيز، العيد هاد العام غادي يوصلك حتى لدارك في العربية، وبحال ديما ما تخمم لتا حاجة. قردوش، لقينا اللي حسن منك وبثمن قل منك. يلا جمع كواغطك وخرج بحالك، قلب على راسك، ما بقيتيش خدام معانا هنا. عافاك. قول لي مالك من قبيلة وانت غابر وما بغيتيش تهضر؟ وقفوني من الخدمة، جراو عليا، شنو غندير يا سيدي ربي؟ قردوش بركة من التماطل، هذه 3 شهور كاع ما خلصتيني في القرا، دابا تجمع حوايجك وتخرج ليا من داري، ما بقيت باغي نسمع حتى عذر، يلا في حالك. مشات حتى هي مشات، يا ربي كون معايا، يا ربي صبرني على هاد المحنة، ما بقى عندي والو يا سيدي ربي. ما تخممش يا قردوش، أنا معاك في المرة قبل الحلوة، ومعاك حتى للموت ولد الناس. الله يخليك ليا حبيبه، وعارف اصلك طيب، الله يخليك ليا. علاش ما تعيطش لشي واحد في خوتك ولا عائلتك ولا دوك الصحاب اللي كنتي كتفرق عليهم الفلوس؟ غير يسلفونا باش نوقفوا على رجلينا هاد الايام. الو الو بنانا، تا بنانا طفى عليا التليفون، هذاك اللي كنت كنقول عليه خويا وعشيري، دابا مني احتجتو قلب عليا وجهه. شوفي هاد الحمار عاوتاني كيصوني. كاع ما جاوبته، حياته كاملة وهو كيحس براسو حسن منا. ايوا خليه يبرد تماك، اللي دارها بيدو يفكها بسنة. حتى عمي ما بغاش يجاوبني يا امرتي، عمي اللي كنت كنصيفط ليه كلشي وكيسحابني غيكون ليا سند فاش غنطيح، دابا تا هو سد في جهي الباب. شوفي هاد البرهوش عاوتاني شحال من مرة عيط، باينة باغي شي حاجة، سمعت باللي جراو عليه ودابا جاي بحال الكلب يدور يطلب. والله لا شاف مني ريال. ايوا خليه يطلب، حنا ما ضربناش على يده. بقى ليا غير خويا السبع، السبع اللي عاونته في العملية ديال ولده، هو راجل وما غاديش يخليني. والله الا ندمنا. هذا خينا تسلفنا من عنده وندمنا. انت السبع، انت السبع. يا ربي علاش كاع الناس اللي درت فيهم الخير قلبوا عليا؟ الا وصلتي حتى لهنا دير في بالك حاجة وحده، نهار طيح هو ما كاينش اللي غيعقل عليك، كلشي كيعرفك غير ملي كتكون يدك عامرة. ما تنساش تابونا معنا باش تشوف محتوى زوين وعبرة جديدة.